السلام عليكم البنات، j'espère تكونوا كامل لاباس. اليوم جيتكم فيديو جديدة، كما تكونوا اكيد قريتوا في العنوان، هي بالنسبة للعطور المفضلة عندي واللي هي السعر تاعها اقل من 5000 دينار جزائري، 500,000. اذا هي عطور اللي تكون في متناول الجميع، عطور يعني رخيصة الثمن، وين اي وحدة تقدر تشريها وتقدر تكون عندها في la collection نتاعها. خيرت لكم 5 عطور، وايضا عندي راح ندير لكم فيديو ثاني اللي هي 5 عطور اللي الثمن تاعها شوية مرتفع. اذا قبل ما نبداو في الفيديو، ماذا بكم تشتركوا في القناة إذا راكم جدد وتفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد. وقبل ما نستعرض عليكم عطوري الخمسة المفضلة الرخيصة الثمن، اكتبوا لي في التعليق دروك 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 وشنو هو البارفان تاعكم اللي تحبوه بزاف بزاف بزاف، باش نكتشفوا مع بعضياتنا، وبالك البنات كي يروحوا للتعليقات يقراو فيديوهات جديدة. اذا انا راح ن piocher n'importe comment، ما راح ندير الترتيب من الرخيص للغالي ومن الغالي للرخيص، لانه des fois la quantité et le prix c'est pas la même chose. donc تلقاو مثلا عطر فيه 100 مليلتر ويسوى مليون، وتلقاو عطر فيه 50 مليلتر يسوى 700,000. اذا اكيد تاع مليون راهو ارخص، 100 مليلتر بمليون و50 مليلتر ب700,000 ماشي كيف كيف. اذا لهذا الشيء راح ندير لكم فقط هكا، يعني راح نجبد les parfums محطوطين قدامي وراح نجبد ونهضر عليهم. Le premier parfum هو هذا نتاع The Body Shop تاع le White Musk. C'est pas un parfum، c'est une brume à base de musc blanc، المسك الابيض، ولكني انا نستعملها بزاف ومن العطور المفضلة عندي. فيها 100 مليلتر، شريتها 300,000. ويعني هاد الماركة le The Body Shop شوية ماشي متوفرة بزاف، ولكن تلقوها quand même عند les cosmétiques اللي يجيبوا كابا. Le parfum تاعها بزاف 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 شباب ويقعد كاع النهار. انا هاد العطر كي نديرو الصباح، العشية كي نحي خماري يقعد toujours ريحته في الخمار تاعي. وشنو c'est un parfum شوية fort، انا نفضلو هذا نفضل نستعملو، ريحته بزاف شابه، نفضل نستعملو في الشتاء لانه الريحة تاعو شوية شوية قاطعه، يعني c'est un parfum fort. البنات اللي ما يحبوش les parfums à base تاع المسك et tout شوية ما راحش يعجبهم هاد العطر، ولكن البنات اللي يحبوا العطور الشرقية، العطور القوية، اكيد راح تلقوا le bonheur تاعكم في هاد العطر. donc نجوزو للعطر الثاني واللي هو اكيد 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 نتاع la marque Adopt. La marque Adopt يسواو 1200، 1500 maximum، ما تلقاهمش يديباسو 1700. 1700 انا pour moi غاليين، ما كان تشروهم. وشنو 1730 ml كما راكم تشوفوا هنايا، فيه 30 مليلتر. Les parfums Adopt فيهم بزاف بزاف les senteurs، وتلقاو généralement تلقاو les testeurs باش تخيروا واش ما حبيتو. انا عندي هذا تاع le fleur de gingembre، c'est floral، c'est une eau de parfum florale وتاني بزاف شابه. هاد العطور فرنسية، la marque تاعهم يعني المصدر تاعهم فرنسي، هادي Adopt. وهاد les parfums بزاف شابين، انا يعجبني بزاف l'emballage تاعهم، نحسهم بلي c'est un parfum que vous pouvez l'enfiler في le sac تاعكم وترفدوه وين ما حبيتو، تدوه معاكم. تاني c'est un format voyage، parce que كيما راكم عارفين les parfums généralement ما يطلعوش في ال bagage في l'avion et tout. Par contre تنجمو تحطوهم في ال sac تاعكم ويطلعوا normal. Donc هذا تاع ال fleur de gingembre تاني c'est un parfum قوي شوية، je trouve que ماشي نتاع الصيف، راني نخلط برك، c'est pas un parfum اللي يندار في l'été ال fleur de gingembre. Par contre عندهم كيما ال fleur de tiaré، كيما عندهم fleur de coton، هادو كامل عطور صيفية. Par contre هذا ال fleur de gingembre و تاع ال pamplemousse et tout، هادوك لا لا، هادوك je les trouve beaucoup plus pour l'hiver. Donc هادو les parfums Adopt هما رقم 2، يسواو 150، 160 maximum. العطور الثانية اللي نحبهم هما هادو نتاع اوي، كاين بزاف، كاين هادي الزرقاء، كاين ال rose، كاين الله اعلم ثلاثة ولا أربعة تاع العطور. أنا بزاف نحب هادي ال bleu، سموها Absolute Fraîche ولا Fraîche Absolute، حاجة كيما هكا، ماشي غاليين. أنا اللي كانت عندي coffret كان فيه le parfum et le déodorant، وشريتو 1400 1500 maximum. En tout cas le parfum وحده il dépasse pas les 1000 dinars. وتاني فيه الله اعلم 100 ml، je sais pas، mais je pense que فيه 100 مليلتر. هذه يعني قرعه راهي كبيرة وريحتها تهبل، ريحتها تشد. هادو تاع Adopt يشدوا 2 سوايع، 3 سوايع maximum. Donc au cours de la journée il faut que تعاودوا ديروا vous pchitez شويه. Par contre هذا ديروه الصباح، العشية يقعد حتى العشيه، روعه. انا هذا le Fraîche Absolute ولا Absolute Fraîche، sais pas اسمو، نحبها بزاف بزاف بزاف، عندي معاها des souvenirs بزاف شابين. وهذه la bleue، c'est un parfum d'été، c'est كيفاش نقول لكم، ريحه la propreté، ريحه la fraîcheur، ريحه النقا، حاجة شابه. C'est à base de citron، فيها ريحه le citron، c'est citronné شوية هاد le parfum، et je vous le recommande. C'est un parfum pour jeunes filles اللي ما عندهمش les moyens، les étudiantes اللي ما يقدروش يشرو un parfum غالي. انا je vous recommande هادو نتاع اوي. Je pense que 700 دينار ماشي حاجة اللي تستغلاوها. وشنو هذا؟ C'est un eau de toilette، donc ريحته خفيفه، c'est pas un eau de parfum، ماشي حاجة قويه، ريحه خفيفه، mais وشنو تقعد فيكم durant كاع la journée. Donc هذا c'est le troisième parfum préféré تاعي، les moins de 5000 dinars. Le deuxième parfum هذا Couture 4. Bon، عنده bouchon هنا في هكا un décor et tout، mais ما عليش، تكسر لي هذاك ال bouchon وقعد لي هكا. هادي par contre je sais pas الا تلقاوها هنايا ولا لا لا، mais هاد البارفان انا خلصتو، bon، خلصتو في ال free shop، في ال hors taxe، خلصتو 12 اورو، 12 euros، donc 2000 dinars، 2400 maximum. و c'est le dupe parfait نتاع Trésor تاع شانيل. بزاف شباب، بزاف شباب هاد le parfum. الا لقيتوه غير شروه. انا ما لقيتوش هنا sur Oran، en tout cas ما حوستش عليه parce que مازال باقي لي كيما راكم تشوفوا. بارفان تاعو بزاف شباب، يقعد كاع النهار. قلت لكم تحسبوا اللي شمو يقول لك دايرة Trésor تاع شانيل، Trésor تاع شانيل، ياك؟ Trésor تاع شانيل، Trésor تاع، ماشي Trésor J'adore، J'adore، ماشي Trésor J'adore، J'adore تاع شانيل. اه بديت نخرف. En tout cas J'adore، c'est mon parfum préféré، وهذا c'est le dupe parfait نتاعو. وين ما يشموني برا يقول لي راكي دايرة J'adore، راكي دايرة J'adore، نقول لهم non، انا دايرة هذا اسمه Couture 4. انا كي شميتو في ال free shop قلت هذا J'adore، نديه 12 اورو. والجاب الجاب بارفان اللي qui coûte 6 fois plus، انا جبتو ب 12 euros et يشد كاع la journée. Bon، J'adore يقعد 2 jours، 3 jours في les vêtements تاعكم، mais هذا يشد لكم كاع la journée، وريحتو ماشي تاع الصيف ماشي تاع الشتاء، نقول بين وبين، تقدروا ديروه نقول في الخريف، في الربيع هكذاك. Et le dernier parfum، c'est le Prodigieuse parfum، le parfum نتاع Nuxe. Donc هذا يدير 4500 4700 دينار هكذاك. هذه c'est la 50 ml ونتاع Nuxe. انا هذا كي شريت l'huile Prodigieuse، tellement désolée، كيما قلت لكم طاحت لي الكاميرا. كيما قلت لكم هذا كي شريت l'huile Prodigieuse، tellement قتلتني الريحة تمتم، راني نقول لكم بالك في 2 jours، 3 jours رحت شريت le parfum. Et effectivement بعد كي قعدت نقرا l'histoire تاع هاد le parfum، tellement ال parfum تاع l'huile Prodigieuse ولا دا شهره كبيره، خدموا le parfum نتاعو نتاع l'huile Prodigieuse نتاع Nuxe. Donc هادي ريحتها بزاف شابه. هادي انا je vous recommande تروحوا. وتشموها، تلقوها في les pharmacies beaucoup plus، la marque Nuxe تتباع في les pharmacies. روحوا شموها et j'en suis sûre que تروحوا تشرو هاد le parfum. Donc في les parfums تاوعي les moins chers، هذا هو le parfum le plus cher، mais il reste quand même moins de 5000 dinars. C'est un parfum تاع كاع العام، نقول شوية fort. كاين بزاف اللي ما حبوش البارفان تاع Nuxe، par contre انا هبلت عليه. Donc voilà، هذا هو وهادو هما les 5 parfums دياولي. J'espère que la vidéo تاع اليوم تكون عجبتكم. الا سيتو واحد من هاد les parfums، ماذا بكم تقولوا لي en commentaire lequel وتقولوا لي، sinon قولوا لي نتوما le parfum تاعكم الرخيص شكون هو اللي تحبوه parmi هاد les parfums. Sur ce، ما عليا غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، في الناس اللي تحبوهم، وتبقاو على خير. بسلامه.